عنا تحت، كان عنا تحت الأرض. شوفوا كيف بغيروا التاريخ، شوفوا كيف إنه من كلهم بغيروا التاريخ كله. هاي احنا تحت الأرض، تحت الكوتل، تحت الأقصى. شوفوا كيف. עכשיו אני אביא מלמעלה עוד דברים. יש. شوفوا كيف بغيروا التاريخ. احنا تحت، انا تحت الاقصى هلا. هلا كله طلع كيف في تحت الاقصى. هاي انا بشتغل هون مع دائرة الاثار. طلع كيف بغيروا التاريخ كله، كيف بغيروا تاريخنا. طلعوا عليه، طلعوا كيف بغيروا تاريخنا. طلعوا. هيت انا تحت الارض، هيت انا تحت الارض. شوفوا كيف بغيروا تاريخنا، سرقوه. بقول لك هذه إلنا. شوفوا، شوفوا انا تحت الارض كيف بغيروا كل التاريخ كله. شايف كيف بغيروا كل التاريخ؟ يعني احنا هلا انا بشتغل هون مع دائرة الاثار. شوفوا كيف بغيروا تاريخنا، شوفوا كيف الصور، كيف بغيروا تاريخنا، شوفوا كيف بغيروا تاريخنا. شايفين كيف بغيروا التاريخ تبعنا؟ هيك انا موجود تحت الارض، تحت الاقصى. انا هذا كله اللي بصور لكم اياه من تحت الاقصى. شوفوا كيف فاضي. يعني انا بورجيكم انا اشياء يمكن انتم ما شفتوهاش من مره. هاي اول مره بورجيكم اياها، بدي انشرها على الفيسبوك. انا بدي انشرها على الفيس، اورجيكم انه كيف بتاخدوا انه احنا تحت الارض. انا موجود هلا تحت الاقصى، تحت الاقصى.